مسيرة 700 عام. أيها الكرام، चल गई वीडियो कॉल। ليس كمثله شيء وهو السميع البصير جل في علاه. لا تدركه الأبصار ولا تتوهمه الأبصار، وكل شيء عنده بمقدار. سبحانه وبحمده تواضع كل شيء لعظمته، وذل كل شيء لعزته، وخضع كل شيء لهيبته، واستسلم كل شيء لمشيئته. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته جل جلاله. من تكلم سمع، ومن سكت علم، ومن تاب قبله ورحمه. والله يحكم لا معقب لحكمه عز وجل.